السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا لا فيديو ومرحبا بكم في هذه لا فورماسيون اللي غادي ندير فيها ان شاء الله ليكونوميتري وغادي نتطرق لا ريغريسيون مولتيبل. هذه ليبيزود نيميرو 1 في لو كور. غادي نحاول ما امكن ندير ان بون اونتر لا ريغريسيون اللي هو سامبل ولا ريغريسيون اللي هو مولتيبل. من بعد نشوفوا كيفاش كيكون لو موديل ديالنا في لا ريغريسيون مولتيبل. اذن على بركه الله شفنا في لا ريغريسيون سامبل اللي شفتو في السيمستر اللي فات كيكون عندكم اون فاريابل y اللي كنبغيو نديرو ليه ليكسبليكاسيون ديالو باغ اون اوتر فاريابل اللي هو x i وكيكون هاد لا فاريابل اونيك، يعني كتكون عندنا سو هاد لا فورم بيتا 0 بلس بيتا 1 باغ اكزومبل x1 بلس epsilon وكتكون عندي هنا t وهنايا t. دونك هذا هو لو موديل ايكونوميتريك اللي كنخدموا به وكنعرفوا تقريبا يعني لا نوميناسيون ديال كل حاجه غادي نحاول نذكر بها. دونك هذا قلنا كنسميوه لا فاريابل اندوجين ولا لا فاريابل à expliquer d'accord. بالنسبه لهذا دونك x1 كنسميوه فاريابل explicative بالنسبه لهاد الجوج هادو هما لي بارامتر دو موديل. وبيان سور راه شفتو بلي هادي غنجيبها هنايا هي ليغور دو سبيسيفيكاسيون. شنو هي ليغور؟ هي لا ديفيرونس entre le modèle estimé et le modèle réel. دونك هادشي اللي شفنا في لا ريغريسيون لينيير سامبل تقريبا نفس البرانسيب غير لا ريغريسيون مولتيبل. لا ريغريسيون لينيير مولتيبل اشنو كنديرو فيه؟ هي كيكون لي فاريابل اكسبليكاتيف كيكونوا كثار، ما كيكونش واحد، كيكونوا بزاف ديال لي فاريابل وكيكون لو موديل ديالنا يعني كيكون ما كيكونش، لان في لا رياليتي اون رياليتي غارمون فاش كنلقاو واحد الفينومين كنفسروها غير بفاريابل واحد، كنلقاو غالبا ان فينومين مثلا الكرواسونس كنفسروه بزاف ديال لي فاريابل ولا لا كونسوماسيون كنفسروه بزاف ديال لي فاريابل. باسكو في ان لا ريغريسيون سامبل ما هو الا يعني مدخل باش نفهموا هاد لا ريغريسيون دون فاسون جينيرال. دونك كيما قلت لا ريغريسيون مولتيبل كيكون سو هاد لا فورم مولتيبل بيان سور لينيير، لان كاينين لي موديل اللي هما لا ريغريسيون مولتيبل مزيان. هادشي ريغريسيون لينيير مولتيبل، كاين دي موديل اللي هما نون لينيير. دونك كيكون سو هاد لا فورم غادي نكتب لكم لا فورم بعدا. كتكون عندي هنا y t ايكال اللي هو هذا هو لا فاريابل اكسبليكاتيف ديالنا اي اكسبليكي باردون بيتا 0 بلس بيتا 1 x1 t plus bêta 2 x2 t jusqu'à bêta k xk t وفي الأخير كتكون عندي epsilon t. دونك كما قلت كيكون عندي هنايا كما قلت في لا ريبريزونطاسيون هذا هو لا فاريابل اي اكسبليكي، هذا هو اللي بغينا نفسروه بدلالات الاخرين x1 t x2 t x3 t x4 t x jusqu'à xk t. هذوك هما لي فاريابل ديالي اكسبليكاتيف بيتا 0 بيتا 1 بيتا 2 بيتا 3 بيتا jusqu'à بيتا k.
هذوك هما لي بارامتر دو موديل او بيان سور epsilon t هذيك هي l'erreur de spécification. D'accord. Donc اشنو كيكون عندنا لا فورم ديال لو موديل ديالنا كيكون الا بغينا نكتبو سو فورم دو بليزيور ايكواسيون هنايا كيكون باغ اكزومبل y1 égale bêta 0 plus bêta 1 x11 plus bêta 2 x21 plus jusqu'à plus bêta k, pardon, on a bêta k xk1 plus epsilon 1. نفس الشيء كنديرها y2 égale bêta 0 plus bêta 1 x هنا 1 2 plus bêta 2 x2 2 jusqu'à bêta k x k2 plus epsilon 2 jusqu'à par exemple yn اللي عطاتينا bêta 2 plus bêta 1 x1 هنايا x1 n plus bêta 2 x2 n plus jusqu'à bêta k x kn plus epsilon n. Donc voilà, كما كتشوفوا هنايا هاد لا ريبريزونطاسيون ديال لي زيكواسيون اللي عندي من y1 حتى ل yn عندي لي بيتا عندي لي زيكس وعندي لي زيبسيلون اي. ممكن هادشي كامل نديرو سو فورم ديال ليكريتور اون ايكريتور اللي هي ماتريسيال اللي غتكون سو هاد لا فورم هذا نكون نعتبروا هادي هي y لا فونكسيون لا ماتريس ديال لي y ايغال x fois bêta plus epsilon. دونك كل وحده في هذه عندي ليها يعني شحال كتساوي y راه غادي نشوفوا شحال كتساوي x شحال كتساوي وبيتا شحال كتساوي ابسيلون شحال كتساوي. دونك غادي نبدا دابا y كتساوي دونك هي y1 y2 jusqu'à yn يعني لي ديمونسيون ديالها هي شحال عندي هنايا من لين ان لين شحال عندي من كولون عندي كولون واحد دونك ان ان. بالنسبه لاكس اكس كتساوي دونك عندي هنايا واحد جوسكا هنا واحد هنا عندي اكس ان 1 x2 1 jusqu'à xk 1 سد هذا القوس عندي هنايا x1 2 x2 2 jusqu'à xk 2. دونك ناخذ من هاد لا فونكسيون هادي من هنايا. علاش درت هنا واحد لان انا بحال ضارب في واحد هنا x11 x12 jusqu'à x1n هو هذا اللي كاين هنا jusqu'à x1n هنا x21 x22 jusqu'à x2n هو اللي نلقاو هنايا ها هو داكو. وفي الاخير بيان سور هنا غتكون هنا x xk n. هذا بالنسبه لاكس. بالنسبه لبيتا كتساوي من بيتا 0 بيتا 1 جيسكا بيتا ك. لا ديمونسيون ما درتش لا ديمونسيون ديال هذا دونك عندي هنايا من واحد حتى الكا في النوم ديال لي كولون من واحد حتى الكا اذا كا زائد واحد هي كا بلس 1 وعندي شحال من لين عندي ان لين دونك غيكون عندي هنايا كا بلس 1
nombre des lignes plutôt pardon n هنا n nombre des lignes n nombre de colonnes k plus 1. دونك بالنسبه لنا هنا شحال من لين عندنا من بيتا 1 حتى ك هي ك لين زائد البيتا 0 دونك عندنا ك بلس 1 وعندنا ان سول كولون. دونك بالنسبه لإبسيلون بيان سور تكون عندنا إبسيلون 1 إبسيلون 2 جيسكا إبسيلون ان اللي عندي نومبر ديال لي لين هو ان والنومبر ديال لي كولون هو 1. Donc voilà, هذه هي l'écriture matricielle ديال notre modèle. دابا كل موديل ولا كل بارتي في هذا الكور اللي كما شفنا كيكون عندها دي زيبوتيز اللي كيكونوا ديجا ما محتاجينش منا اننا نديمونطريهم. عندنا لي زيبوتيز في هذه الحاله هذه لي زيبوتيز باش انه يكون عندنا هذا الموديل ديالنا يكون صحيح. دونك عندنا بليزيور هيبوتيز. عندنا H1 هيبوتيز نيميرو 1 les valeurs de les xi t sont observées l'accent ES sans erreur. C'est-à-dire أن la covariance entre les epsilon et les x qui est 0. Il y a une relation entre les epsilon i et les xi. D'accord, il y a H1 اللي شفنا déjà شفناها في la partie الأولى. H2 la moyenne epsilon i كتساوي ولا epsilon t كتساوي 0. c'est-à-dire أن كل تساوي 0 هذه كتعني شنو كتعني؟ هذه كتعني بحال epsilon 1 l'espérance epsilon 2 l'espérance epsilon 3 jusqu'à l'espérance de epsilon k epsilon n كتساوي 0 0 هذه الفيكتور هذه jusqu'à 0. دونك هذا بالنسبة للهيبوتيز الثانية. الهيبوتيز الثالثة H3 قلنا بأن l'espérance plutôt la variance ديال les erreurs اللي هي epsilon t fois epsilon t transposé كتساوي لنا هاد لا كونستانت فوا لا ماتريس ايدونتيتي كتساوي بحال تكون عندنا بحال هاد الشكل هادي ماتريس ايدونتيتي هنايا 0 0 0 هنا 0 0 0 ويكون عندي في الدياغونال هما علاش كيكون عندي بحال هكذا؟ لان برومييرمون l'espérance entre epsilon t plus 1 qui s'appelle 0 ou l'espérance entre epsilon t et epsilon t qui s'appelle la variance. Donc هذا الاولانيه epsilon t plus 1 كيقول لنا بحال ما كايناش اون غولاسيون اونتر ليغور ديال دابا مع ليغور الجايه ولا ليغور اللي من قبلها. وبيان سور هنايا عندنا ليسبيرونس ديال epsilon t هي epsilon t على بويسونس كاري اللي غتعطينا لا فاريونس اللي هو اون كونستانت. عندنا اون ديرنيير هيبوتيز هي H4 كاينه ابسونس دو لا collinéarité entre les xi بمعنى انه مثلا ملي كيكون عندي 4 فاريابل اكسبليكاتيف
مثلا x3 مع x4 كيكون اون ابسونس دو كوليناريتي. الا كان السون تري كوريلي يعني بحال كيبينوا نفس الحاجه، يعني بلا ما نديروا x3 و x4 خصنا نديروا غير واحد فيهم. دونك معناه انه هذا هو الشرط ديال ليبوتيز ديال لابسونس دو كوليناريتي. دونك ان شاء الله في لي فيديو جايين غادي نبدا ليستيماسيون، كيفاش كنديروا ليستيماسيون ديال لي بارامتر في هاد لا بارتي، في هاد الموديل اللي هو دو ريغريسيون لينيير مولتيبل. بارطاجيو مع الناس اللي كتعرفوا، ديروا ابوني لاباج ديالنا فيسبوك ايكو كلاس، كومونتيو لو ماكسيموم بوسيبل، تاغيو، المهم باش الفيديو يوصل للجميع. السلام عليكم.